سلام يا فيصل وبالخير مساك. يوم دخل عليه، وكان يوم دخل عليه جاي من طريق طويل، يعني ما هو من بعيد جاي. قال السلام عليكم يا رجال، كلهم طير والضيفان. يوم قال له السلام عليكم يا رجال، قال لكم عليكم السلام. قال سلام يا فيصل، يبيه على اساس انه يلتفت له، هو على الشداد. قال سلام يا فيصل، قال عليكم السلام. قالوا بالخير مساك. سيف انت يا منسب خطاة النداوي، حر جبل سنجار ساسك ومجناك، ياكل بعطبات المخالب خلاوي، ياكل بمخلاب دفق سم الاهلاك، لا صار سمك ما تفيد القراوي، في حال ما مرك وفي حال محلاك، عنيد الول العنيد النحاوي، اللي المظهور المزايد فكاك بيوم تغيب به. خطات الهواوي يا كثر ما ترمي العثاير بيمناك، ترمي العثاير للطيور المقاوي، الخوف ما يطري على قلب من جاك، والموت في لذ المنام امتساوي، وانا زبنتك ما على عمري ادراك، اشكي لابن شبلان عطب الهاوي، واشرح على يمين مثلك وشرواك ولا الردي انه خيره غناوي. هذه القصيدة اللي فيصل بن شبلان اللي هو جدك طال عمرك، وهذه مورخه والشيبان، وانا مجلس ابن حجرف طال عمرك بالجهرة، طلبها مني بدر ولد فلاح، عرفت، وعديتها على ما هي عليها، اللي الحين ارسلت لك عليها، ارسلتها لك، عديتها عليه طال عمرك، اللي اخوه بالامانة مجلس الخليجي، عرفت. وهذه القصيدة مني انا ولده محمد بن صلبوخ، عرفت. نعم هذه ارسلتها لك، وثقها طال عمرك على ما هي عليه، لانه معي وانا ورع وهي معي لابن شبلان طال عمرك. السلام عليكم.